يا سكري يا سكري تعال مني يا سكري. سحر ذا ما صار ما عاد صار يجي يمشي على طول. تعال أكل تميسة نبدا واجد كل يوم نبدا حاطين كل يوم. فهد تعال تلعب غزو يعني صح؟ طيب لا سوي حركه اضافيه. هذا طويل ما شاء الله عليه يجيبها صح. طيب يقولون لا الطول ما يجي ما يلعبون صح. لا بالعكس. فهد حسن على الطايره. اي انا العب طايره. صقري حسن. يا سكري نومي أنت لازم نومي وازد تعباني. الله لك لا سب ماي على إذن يا اخي سبحان الله يا غير قم على طول تنسجم أنت مع الإيقاع. كيف قومه؟ عطني حماسي. سقني لا مو كذا لا. لا عطني تدريجي. شاي تدريجي قعدني هذا حماسي. انا اعلمك كيف. يا اللي خذيته الدلع والملح والذوق كلمتك لا حاجة ونظرة العين يا شاعل القلب والشريان وروقي يا سكري يا دقيقة قبل ترقد الصيد. أكل خبز تميسة على طول ما أسأله نومو أنت وازد خليك لا خليك أنت وازد تعباني اليوم ما في أكل في الفلو. ما في اكل بالايش؟ ما في أكل في الفلو. سبحان الله انا ما في شوف صح ما في شوف ورب الكعبة ما سويت ورب الكعبة ما سويت شيء. ادخل من جديد خلي يسوي ليه؟ خليه يدخل من جديد يسوي مره ثانيه. يلا روح اي عشان ايه؟ لا عشان تجي حركه حلوه. يلا خبه يلا اول ما يجي فهد خليك اشحدك شاي لبيه شاي رب الكعبة ماني بداري بس خفيف عشان لا يصير. قل شاهي قل شاهي قل شاهي شاهي قل شاهي شاهي ويعد ولاهي. الله يسعدك ايش رايكم؟ سكري يا اخي سبحان الله والله كنا يا سكري هو يسوي زيه. يا سكري يا سكري تعال أكل خبزة نومي احسن نومي أكل خبز تميسي ما شوية أسأله نومي يا حماري. انت ما في أكل في الفل اليوم انت ما في أكل انت ملك لازم نومي لازم نومي تعبان وازد راس بطني وخشم كبير شنب ملفوف انت خشم كبير لازم سوي تنشق لازم تنشق فلفل احمر عشان كله خشم يفتح يا خذيت الدلع والملح والذوق من كلمتك لا حكيت ونظرة العين يا ساكن القلب والشريان وعروق بين عرقي وقلبي والشرايين ما بين عرقي وقلبي والشرايين سكري يا سكري
يا رجال بعد تعالي كملي والله العظيم سنة فيلم يا ولدي يطبقهم صقري تعالي لين تسوي حجابه رحمة الرحمن لا صدري حط لغة رمضانية يا رحمة الرحمن الشريط خرب شريط نوم العافية. والله اليوم ضحكت على رايد اسد عليني قال تكفى يا محسن بلعب قلت بتلعب قلت يلا حط رجلك كل تميسك يا وصف ويحط وسخ استغفر الله الله يعز النعمة الله يسامحك حركات تبغى تسوي ماء في اذني؟ لا ورب الكعبة. صاب الشاي والله العظيم ليها بعد؟ انا شاي زين ما انا عندي فكره صقر نظفني يا صغري عندي فكره قول شنو هي؟ هذا المشهد بنسويه بكره فكر كركت شو اسمه؟ وين عيال اليوم الاثنين. وين الرسالة؟ بنسوي بنقول عندنا دراما عندنا مسلسل الله يسامحك رهيب ما في زين رهيب. كل نفر ما في زين. الله كريم. ليش هذا تسوي حركة؟ هذا تكليف زيادة هذا شركة تجيب. ليش هذا؟ سوي هراج انا ما في سوي هراج قدام كذا انا مفكر ما في مال ما في مخ شيل صقري سوي هراج شيل ارمي نفر لا هذا ما في زين. انا في تعبانه يلا بيا مشروع اسوي كذا حق ذاك تذكرون محلات الكريم. تعرفون محلات حق والله يبقى الاقمشه ما في نحط لكم فهد اسمع نحط لكم نموذج يبقى جو لا يبقى سوي الو ماما بابا طبعا ان شاء الله اخرج اصير نموذج حق رسالة. كلامي قصمي قصدك قسم سوي نموذج هيكل عظمي. كلمة زواج ميمونين يلبسون شماغ وثوب افضل فهد إن شاء الله. وين؟ نبي نلعب قزوي ها خلاص تصقري قدام صق مدرب. خلاص ما دام علمناه صار الحين صار معلم صار معلم. خلاص مدرب الحين قدني الصقر. ايش يسمونه اللي في النص ذا؟ مزيف قدني مزيف عيال الصقر تعلمها شوف لا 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 قطة بطة هي عوش هي ولد الله الرجال ما عليه يا جماعه الرجال شواه شوي تركز تعال وين رايح؟ اتخشر تعال انا اسولك اياه تعال اتخشر تعال ما ايش ما قاعد مو ايش ما تعال ابيك والله تجي والله والله اني بجي ابى كشخك والله بجي انا بكشخك آه. انا بكشخك قال طلع اكثر من مرة يلا روح تشكخ وتعال تشكخ عندنا باقي فقرات شو؟ غير كلام اليوم ساعة عندك ما في كلام اليوم في بروفايلك. بروفايل قصدي والله يا جماعه اني استانس كذا صرت في شيء غيره ها؟ في شيء اقسم غير بالله يا مثل الشماغ احس اليوم اني ارتحت نفسيا اي والله. اعوذ بالله يا رجل اعوذ بالله احس اني بني ادم بريء. لانهم اول شيء قالوه